حاليا مفيش موبايل في مصر ب 12,000 جنيه وبضمان محلي هيديك الامكانيات دي غير موتورولا جي 75، وانا اخترته من وسط 3 موبايلات نازله بيهم موتورولا السوق المصري لانه اكتر واحد فيهم بيديك قيمه مقابل سعره، وهتلاقي فيه حاجات هتستغرب انها نازله في موبايل بالسعر ده اساسا. انا جربت الموبايل حوالي اسبوع، وفي الفيديو ده هقسم لك المراجعه كالتالي. هقول لك في البدايه على اقوى 6 مزايا عجبتني في الموبايل، واللي منها حاجات كانت مفاجاه في السعر ده. بعد كده هقول لك تجربتي مع حاجات مهمه زي الصوت والبطاريه وغيرهم، وفي الاخر هقول لك على 5 عيوب او 5 حاجات ممكن ما تعجبكش في موتو جي 75. بس كالعاده قبل ما نبدا عايزك تنزل تعمل لايك لانه بيفرق كتير في انتشار الفيديو، ولو كنت اول مره تشوفني اشترك في القناه وفعل الجرس. لو هتشتري الموبايل او هتشتري اي حاجة من موقع نون استخدم اكواد الخصم بتاعتنا واللي هتديك خصم اضافي. لو بتشتري من نون مصر اكتب AA11، ولو بتشتري من نون السعودية او الامارات اكتب RR33. زي ما قلنا هنبدأ بالمزايا القوية، وأول مفاجأة من موتورولا في السعر ده هي التصميم. من حيث الشكل فالواجهة الأمامية جاية بشاشة كبيرة وبحواف منطقية جدا في السعر ده، مع نوتش بانش هول في المنتصف بحجم صغير. ولكن أنا أول حاجة أقصدها في التصميم هي ظهر الموبايل. خامة الظهر من الجلد الصناعي وملمسه شيك وفخم، ما اعتقدش في موبايلات بظهر جلد في السعر ده. من حيث الشكل فهو واخد نفس طريقة تصميم موبايلات موتورولا، ظهر سادة وعليه شعار الشركة في المنتصف مع بروز بسيط للمربع اللي مرصوصة فيه الكاميرات بشكل جميل. شكل الظهر حلو وعجبني أنا شخصيا. الفريم الخارجي من البلاستيك مع إنه هيديك إحساس إنه من المعدن. سمك الموبايل مش قليل 8.3 مللي، ووزنه ما يعتبرش خفيف لأنه بيعدي ال 200 جرام. ولكن الشيء الأساسي بقى اللي خلانا نحط التصميم كأول ميزة قوية هو إن الموبايل مقاوم للمية بمعيار IP68، يعني يستحمل الغطس في المية لعمق متر زي موبايلات الفئة المتوسطة العليا اللي بتعدي 20,000 جنيه. ودي كانت أول مفاجأة من موتورولا في السعر ده. أما تاني ميزة قوية في جي 75 واللي برضو فيها مفاجأة هي المعالج وتجربة الأداء. لما أقولك إن موبايل ب 12,000 جنيه راكب فيه معالج سناب دراجون 6 الجيل الثالث لازم تتفاجئ، والرامات هنا 8 جيجا رام. الأرقام دي علشان تاخدها في تقييم أنتوتو لازم تعدي 16-17,000 جنيه. الفرق كبير بينه وبين معالجات نفس الفئة السعرية واللي هي معالجات كويسة بالمناسبة، ولكن موتورولا قررت تقتل المنافسة في الجزئية دي. طيب ده من حيث المواصفات. ايه اخبار الاداء الفعلي؟ دي اول مرة اجرب موبايل موتورولا. نظام التشغيل بسيط جدا من حيث شكل وترتيب القوائم، وده لان الموبايل نازل باندرويد 14 الخام او بدون واجهة، وعليه اضافات بسيطة او شوية اوبشنز من موتورولا. اما من حيث السرعة فالسوفت وير خفيف، والموبايل سلس وسريع في التصفح وفتح التطبيقات، وهيريحك في الاداء اليومي. اما بقى من حيث اداء الجيمز فده ارخص موبايل بيشغل PUBG على 60 فريم، وكمان مش محتاج تنزل بالجرافيك. اداء اللعبه سلس وما فيهوش تقطيع، والسخونه اللي بتتكون في الظهر بسيطه جدا لا تذكر. تجربه اللعبه عليه قويه وممتعه، ولكن في حاجه خاصه بجزئيه الالعاب تحديدا هنتكلم عنها لما نوصل للعيوب، فخليك معايا للاخر. أما تالت ميزة قوية واللي فيها برضو مفاجأة هي قدرات الشحن. ولاحظ إن قلت قدرات مش قدرة، وده لأن في طريقتين للشحن. يا إما تشحن بالشاحن اللي جاي مع الموبايل، هو شاحن 33 واط، ولكن الموبايل نفسه آخره 30 واط، وبيشحن من 0 لحد 100% في حوالي ساعة و10 دقايق، وده تقريبا نفس زمن شحن كل الموبايلات اللي في نفس السعر. ولكن اللي مش هتلاقيه في الموبايلات دي هو الشحن اللاسلكي. جي 75 بيشحن وايرلس بقدرة 15 واط، ودي مفاجأة غريبة جدا في السعر ده. أما رابع ميزة قوية معانا والحاجة اللي بتهم معظم الناس هي تجربة إجراء المكالمات. حطيناها في المزايا القوية لأن الموبايل فيه تقريبا كل حاجة أنت محتاجها علشان تاخد تجربة مكالمات مريحة. شبكة قوية، والموبايل شغال لحد 5G، دعم للإي سيم أو الشريحة الإلكترونية، صوت سماعة مكالمات عالي وواضح، ومايك لإلغاء الضوضاء لو بتتكلم في مكان دوشة. خاصية تسجيل المكالمات موجودة ولكن بيتم إبلاغ الطرف الثاني. وأخيرا والنقطة الأهم لناس كتير هي وجود مستشعر تقارب حقيقي في الموبايل، وطبعا ده مخلي أداؤه ممتاز، والشاشة بتفضل مقفولة طول ما الموبايل على ودنك.
اما خامس ميزة قوية واللي كانت من مفاجآت الموبايل هي الواي فاي، وده لان الموبايل نازل بنظام واي فاي 6E، وده اعلى من واي فاي 6 العادي واللي هو جامد برضه. واي فاي 6 العادي مش هتلاقيه اصلا في السعر ده، فما بالك ده نازل ب 6E واللي موجود في الموبايلات الرائدة او الفلاج شيب. اداء الواي فاي ممتاز، والموبايل بيلقط من على مسافات ابعد من معظم الموبايلات اللي جربتها. وصلنا لسادس واخر ميزة قوية معانا، وهي الكاميرات والتصوير بالموبايل، وهنبدأها بالتثبيت البصري وامكانيات تصوير الفيديو لانها النقطة الاقوى في مزايا التصوير. ده تصوير فيديو بموبايل موتورولا G75. الموبايل بيصور فيديو بالكاميرات الخلفية والامامية لحد دقة 4K على 30 فريم في الثانية. الموبايل بيدعم التثبيت البصري في الكاميرا الخلفية الاساسية، وبيصور لحد دقة 4K بالتثبيت البصري زي ما احنا بنصور دلوقتي كده. احنا فعلنا التثبيت الالكتروني وشغال برضه لحد دقة ال 4K، وطبعا التثبيت زاد زي ما احنا ملاحظين. انا دلوقتي بحاول اتحرك بسرعة علشان نشوف فرق التثبيت. زي ما قلنا الفيديو بكاميرا السيلفي برضه بيصور لحد دقة ال 4K، ولكن احنا دلوقتي مش مفعلين التثبيت الالكتروني في تصوير الفيديو. هنفعله دلوقتي وهتلاحظ انه هيعمل كروب شوية في الصورة كده. احنا فعلنا التثبيت الالكتروني، وطبعا واضح ان هو قرب شوية، ولكن في تثبيت وانت شغال بتصوير الفيديو، فده بيبقى مفيد في بعض الاحيان. ومن المزايا اللي موجودة في تصوير الفيديو زي ما احنا شايفين انه بيصور بالكاميرا الخلفية والامامية في نفس الوقت. طبعا سواء بيقسم الشاشة ما بين الكاميرتين وممكن يبدل كده زي ما احنا شايفين، او انه بيخلي كاميرا السيلفي في جزء صغير على الشاشة. اما بخصوص الصور الثابته فالموبايل جاي بثلاث كاميرات، كاميرا اساسيه 50 ميجا، وكاميرا الترا وايد 8 ميجا، وكاميرا سيلفي 16 ميجا بكسل. بضمير مستريح ممكن نحط معالجه الصور بتاعه G75 في المرتبه الثانيه بعد موبايلات سامسونج اللي في نفس السعر. الصوره بتدي تفاصيل كتير خصوصا في الكاميرا الاساسيه، والالوان مشبعه ومظبوطه الى حد كبير سواء بتصور بالكاميرا الاساسيه او العريضه او كاميرا السيلفي. كاميرا السيلفي هنا قويه، واللي عجبني ان كل الكاميرات نتائجهم حلوه وقريبين من بعض، لان غالبا في السعر ده يا اما بتاخد كاميرا خلفيه حلوه يا اما كاميرا سيلفي حلوه، لكن صعب تاخد الاتنين. حتى صور الماكرو واللي بتطلعها الكاميرا العريضه نتائجها كمان حلوه، وفعلا بتصور عن بعد قريب جدا. خاصيه العزل ممتازه في الكاميرا الخلفيه والاماميه، والاتنين بيحددوا الاطراف بشكل كويس. اقل حاجه في الكاميرات هي التصوير في اضاءه ضعيفه لانه بيدي نتيجه متوسطه، والوضع الليلي شغال مع الكاميرات الخلفية، ولكن ما حسيتوش بيعمل فرق واضح في التصوير. كده خلصنا المزايا القوية، وهندخل دلوقتي على تجربتي مع حاجات مهمة زي الشاشة والبطارية والصوت وغيرهم. بس قبل ما نبدأ فيها عايز أفكرك تشترك في جروب التليجرام بتاعنا، لأنه بينزل عليه المنتجات اللي عليها عروض وخصومات قوية. هتلاقي الرابط تحت الفيديو، دوس عليه وبعدين دوس جوين أو اشترك. هنبدأ بالشاشة واللي فيها مواصفات قوية. الحجم حوالي 6.8 بوصة بدقة فول HD وبتردد 120 هرتز. الحاجة اللي خلتنا ما نحطهاش في المزايا القوية ان في نفس السعر في شاشات أموليد، في حين ان الشاشة هنا IPS. ولكن خلينا اقولك ان الشاشة هتعجبك سواء في التفاصيل او تشبع الالوان، وهي من اقوى شاشات IPS اللي انا جربتها. من الحاجات اللي عجبتني فيها شدة الاضاءة واللي بتوصل لحد 1000 نتس. في شاشات أموليد في نفس السعر مش بتوصل للرقم ده، والشاشة هتريحك جدا في الشمس والإضاءات القوية. التردد 120 هرتز عامل فرق واضح في سلاسة التصفح، وفي وضع بيظبط لك ما بين التردد واستهلاك البطارية. طبعا الشاشة مش أموليد فما فيهاش خاصية الأولويز أون ديسبلاي، ولكن هم عملوا فكرة حلوة اسمها سليب ديسبلاي، وهي حاجة زي الأولويز أون ديسبلاي ولكن بتظهر لما بتضغط مرة على الشاشة أو لما بتمسك الموبايل بإيدك. وبما إن الشاشة IPS فأكيد هتلاقي البصمة هنا بصمة جانبية، ودي حاجة أنا شخصيا بفضلها أكتر من بصمة الشاشة لأنها بتكون عملية أكتر. أداء البصمة ممتاز ومش بتاخد أي وقت في فتح الشاشة، وما غلطتش خالص تقريبا في قراية صباعي. أما دلوقتي فهنشوف حاجة مهمة وهي استهلاك البطارية. الموبايل جاي ببطارية حجمها 5000 ملي أمبير. استهلاك البطارية كويس والمعالج موفر للطاقة، بمعنى إنك باستخدام متوسط الشحنة الواحدة هتقعد معاك يوم ونص تقريبا. لكن لما لعبت جيمز على أعلى إعدادات جرافيك لاحظت إن البطارية بتنزل بشكل سريع. نشوف بقى التجربة الصوتية وهنبدأها بالسبيكر. الموبايل جاي بسبيكر ستيريو، الصوت بيطلع من السماعة السفلية وسماعة المكالمات في نفس الوقت. توزيع الصوت ما بين السماعتين كويس جدا، والموبايل بيدعم خاصية الدولبي أتموس وشغالة مع السبيكر. السبيكر صوته عالي خصوصا في رنة الجرس، عالي جدا. جودة الصوت حلوة، ولكن لاحظت ان الجودة بتقل لما تعلي الصوت على الآخر. الصوت أعلى وجودته أحلى في سماعة الهاند فري واللي بتشتغل عن طريق مخرج التايب سي. الصوتيات بشكل عام في الموبايل كويسة بالنسبة لي.
كده خلصنا التجربة، ودلوقتي بقى هندخل على 5 عيوب أو 5 حاجات ممكن ما تعجبكش في موتورولا G75. بس الأول ما ينفعش تكون وصلت معايا لحد هنا ولسه ما عملتش لايك للفيديو ولا اشتركت في القناة. العيب الأول هو حساسية التاتش، وعايزك تركز معايا في الجزئية دي. أول ما استخدمت الموبايل كان التاتش في التصفح وفتح التطبيقات والاستخدام العادي تمام، مفهوش أي مشكلة، ولكن في الألعاب ما كنتش بحس إن التاتش سلس بشكل كافي. اللعبة كانت شغالة تمام ومعظم الناس مش هتحس بمشكلة، بس انت لو جيمر تقيل بيفرق معاك حساسية اللمس والفريم ريت، هتفهم قصدي. فكنت بعمل محاولات زي إن ألغي الاهتزاز اللي بيحصل مع اللمس وهكذا. الغريب بقى وما تسألنيش إزاي إن بعد استخدام الموبايل فترة العيب ده اختفى تقريبا، وبقيت حاسس ان التاتش في الالعاب بقى سلس اكتر. ازاي مش عارف. فهو كان عيب بالنسبة للجيمر التقال، ولكنه اختفى او قل جدا مع الاستخدام. العيب التاني في الموبايل موجود في ال NFC. الموبايل بيدعم وجود خاصية ال NFC، ولكن بتقدر من خلالها انك تنقل الداتا فقط، يعني ما تقدرش تدفع بيها مثلا من خلال الموبايل او تستخدم خدمات دفع من محفظة جوجل او ابل لو كانت حاجة زي كده تهمك. اما العيب الثالث فهو ان الموبايل لا يدعم وجود مخرج سماعة 3.5 مللي، وبيدعم تشغيل سماعة الهاند فري عن طريق مدخل التايب سي. العيب الرابع هو انك علشان تركب كارت ميموري لازم تستغنى عن الشريحة التانية. والعيب الاخير هو ان الموبايل مفهوش راديو FM للناس اللي يهمها وجود راديو في الموبايل. دي كانت تجربتنا لأهم موبايل من موتورولا في السوق المصري G75. أما دلوقتي بقى فعايزك تعمل 3 حاجات مهمة جدا. أولا تشترك في القناة لو ما كنتش مشترك علشان تشوف كل فيديوهاتنا. تاني حاجة تستخدم أكواد الخصم بتاعتنا لو هتشتري أي حاجة من موقع نون. وتالت حاجة تشترك في جروب التليجرام وهتلاقي الرابط بتاعه تحت الفيديو. مستني تعليقاتكم وأسئلتكم في الكومنتات. أشوفكم إن شاء الله الفيديو الجاي. سلام عليكم.